صافي راه غادي désactiver هاد l'option، يعني صافي صلحتي المشكل ديالك. نحسبها لكم: واحد الله، جوج، ثلاثة، أربعة. نعاودها: واحد الله، جوج، ثلاثة، أربعة. الا جيتو تكيت هنا في هذه علامة الاستفهام، هي غادي تشرح لي بالضبط. الاخوان، بارطاجيتها معكم حيت بزاف ديال الناس كتحرف لهم مع هذه القضية هذه. قلت علاش لا، الله يحسن العون، خصوصا النساء، بانه صافي الله يخلف، راه الامور مضبوطه. السلام عليكم، انا رجعت لكم، الله يسخر لاي واحد. اليوم ان شاء الله جيت لكم واحد المعلومة اللي مهمة بزاف، واللي كما كنقولوا الا مشيتي لديك ال diagnostic PC غادي يحسب لك واحد 250 درهم. الا تعامل معك شي واحد وكان الجار ديالك غادي يحسب لك واحد 150 درهم، هذه اقل حاجه. نطلع ونكملوا الموضوع ديالنا. بسم الله. دائما نطلعوا في الطوموبيل، الانسان يتوكل على الله. كما كتشوفوا الطوموبيل ها هي عندنا هنا، كيكون مع الوقت كيتشعلنا واحد الضوء في الطابلو. ديك الضوء ديال الطابلو الاخوان معروف ديالش. ها هو، بسم الله. بعدا انا نعمل المفتاح، ندور الساروت ديالي. الا لاحظتوا ها هو دابا شاعل هنا. انا غنقرب نوريه لكم، شفتوه؟ ها هو هذا الاخوان الضوء ديالش هذا، باش تعقلوا عليه، هذا الضوء ديال ال pneu. يعني ملي كيكون عندك مثلا، شوف معايا هنا، شي رويضه ناقصه، ملي كتكون شي رويضه ناقصه غير كتنقص شويه، شنو كيوقع؟ واحد الاستشعار يعني من هذا الريح هذا الطوموبيل هنا كتعلمك باش الله يحفظ، حيت انا قلت لك هاد الطوموبيلات nouveaux، باش الا كنتي ما عارفش ولا ما رديتيش البال هي كتعلمك. اذا دابا الا لاحظتوها ها هو، شوف فين عندي شاعل هنا، واضح مزيان. اذا دابا انا نفترضوا مشيت وصلحت المشكل ديالي، مشيت وصلحت المشكل ياك، ديك الضوء خصني انا نطفيه، ماشي كيتطفى راسو ولا لا، صافي هو كيعلمك، ولكن من بعد خصك انت تطفي. اذا الا مشيتي عند ديك المعلم شحال غادي يطلب لك؟ والله الاخوان تيطلب لك واحد 150 درهم ولا واحد 200 درهم، صافي لك كذا كذا غادي يدخل، راه خدمته هو، ماشي سرقاك ولا زاد عليك، لا، هو عمل غير خدمته، ديك الخدمة ديالو خصو يتخلص عليها، من حقه. ولكن هذا الشيء اللي جبته لك دابا غادي ينفعك. اذا كل طوموبيل كيفاش عندها، ولكن اغلبية بنفس هذه الطريقه. شوفوا معايا هنا، غادي نطفي الساروت ديالي، انا عاد غندخلو، غادي ندور يطلع الضوء، تشعل لي هاد l'écran هادي، ومنها غادي نصلحوا المشكل. شوف معايا هنا، قرب لي مزيان. اذا دابا ها هي هاد l'écran ديالنا، وسمعوني مزيان وركزوا وحضيوني اللي غنعملوا، كما كنقولوا نقطة بنقطه، ما تفلت لكم حتى حاجه. سمعوني مزيان. اول حاجة غادي نتكي هنا في هاد الطوموبيل هادي، ملي كنتكي طلعوا لي هنا واحد الخمسة ديال الخيارات، شو وباقي ان شاء الله غادي نشرح لكم اي حاجة ديالاش لمن كتنفع. اذا دابا انا اللي عندي به الغرض هو هذا الضوء هذا نطفيه. اذا بسم الله غادي نجي للخيار الرابع، يعني الحاجة يعني هاد غنتكي في الرابعة ونحسبها لكم: واحد الله، جوج، ثلاثة، أربعة. نعاودها: واحد الله، جوج، ثلاثة، أربعة. إلا جيتو تكيت هنا في هذه علامة الاستفهام، هي غادي تشرح لي بالضبط، يعني هذا خاص بديك ال pneu، يعني بالريح ديالهم. غادي نرجع، شوف معايا شنو غنعمل، غادي نتكي فيه. ملي غادي نتكي، ها انا تكيت، شنو كيقول لك؟ يعني صافي راه غادي désactiver هاد l'option، يعني صافي صلحتي المشكل ديالك، عوضتي الرويضه ديالك. شوف شنو غادي نعمل انا ملي غادي نتكي هاديس، يعني غير غادي نتكيس، غادي نوريكم هنا الضوء، راه غادي نوريكم بالضبط هاد الضوء هذا ما غاديش يبقى شاعل، صافي. اذا باش نوضح لكم انا غادي نبعد الكاميرا شوية ياك، هايدا كنظن دابا واضحه. شوف معايا ملي غادي نتكي في هاديس شنو غيوقع لديك الضوء. انا تكيت، شوف ها هو مشى، وها هو عطاني هنا بانه صافي الله يخلف، راه الامور مضبوطه، يعني الضوء تطفى. شوفوا الاخوان، اذا معلومة بسيطه، يعني غير كيف ما كنقولوا شي حاجة اللي بساطة الاخوان، شي حاجة اللي ساهلين، ولكن كيف ما كنقولوا راه الانسان ما كيعرفش، الله يحسن العون. كاين بنادم عاد شرا طوموبيل، كاين بنادم كل واحد وشنو، ولكن الانسان يحاول ما امكن يعقل. هذه المعلومة الاخوان بارطاجيتها معكم حيت بزاف ديال الناس كتحرف لهم مع هذه القضية هذه. قلت علاش لا، الله يحسن العون، خصوصا النساء. النساء كتلقى السيدة شاريه الطوموبيل باش تلاقي يدها وتقاتل وكذا، ما عارفاش هاد النقط هادو. يعني ملي كتوري لها شي حاجة بحال هيدا راه هي براسها كتفرح، يعني كينفعوها. كنهضروش مع اللي عارفين، راه اي واحد كيكون عارف الله يعاونه والله يسهل عليه، ولكن بزاف ديال الناس كيكونوا ما عارفينش هذا الشيء هذا. لهذا الاخوان الله يرحمكم الوالدين، اي واحد شاف هذا الفيديو يخليه يوصل للناس اللي ما عارفينش، الله يحسن العون الناس اللي ما عارفينش. كيف ما كنقول لكم دائما الله يسهل على اي واحد، الله يجيب السهلة والتيسير. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا. الفيديو اللي ماجي ان شاء الله عاود نحاول ما امكن نبارطاجي معكم شي حاجة اللي غادي تنفعكم وغادي تنفع اي واحد. هي معروفة ال page ديالنا، وكما كنقولوا دائما انا معكم من انسان مبتدئ حتى الاحترافية ان شاء الله. والله يسهل على اي واحد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.